يا أهل السعيدة احلموا وانشروا الأحلام، أرض السعيدة بالمحبة والسلام تزدان. يا أهل السعيدة احلموا وانشروا الأحلام، أرض السعيدة بالمحبة والسلام تزدان. يا صاحبي مالك ما بيتعب حالك، قرشك مع ريالك ما يصنع دارك، مفوت لو جالك سعدك وزاد فالك، يمكن يزيدك مال والعز يهنالك، بس انتبه يا ذاك تغتر بأيامك، هذا الزمن دوار ما تضمن أحوالك، ما تضمن أحوالك. خلي سلاح العلم هو مصدر إلهامك، وعيك وأخلاقك توج بها أعمالك، اغرس طموح وقيم، اهتم بأطفالك، وازرع بذور الحب بأهلك وجيرانك، خلي ضميرك حي، ارقى بإنسانك، ارقى بإنسانك. ركز قليل وافهم ما مقصدي حالك، في داخلك مارد حقق بها أحلامك، أهل السعيدة فيك ترقى بها أفعالك، خليك ذكي واختار الأرض أبقالك، وانشر حمام السلم تسمو بأوطانك، وانشر حمام السلم تسمو بأوطانك. وانطرحت العصية يا قني. شليتها أنت جالس تضربني بها. يا أخي خلي لي حالي، ابسلك مهر غيري سومت بي. بيك لبيك مبخوت بين يديك، أنا موجود دائما علشان أخدمك وأشوف طلباتك. أش من خدمة وأش من هدار، هو قرص شاهي الذي بتديه ولا شوي وحرق دم لو ما تتيهن. أقول لك سلا عند حمادي وقول له إني رسلتك لهم لو يحتاجوا أي مساعدة. شبيك لبيك. دلا شلوك هالجن سهل القلصات، أهم شي ارتحت منه. صباح الخير يا حمادي. صباح الخير يا مبخوت. لسن يا عم نازع عندكم، إذا أنتم بتحتاجوا أي مساعدة أنا جاهز. قصدك زفرك يرتاح منك، خيرة الله. هياجي غسل السير بدلي وأنا أسير إلى عند العاقل أبسر الغاز. أبشر. ما هذا؟ تعب كم على جلس. يا سلام، هكذا ينظف الناس، مش تجلس تمسح طول اليوم. المية تروي العطشان وتطفي نار الجربان. الله يرحمك يا سمر غانم. المية تروي
ما بيفعل هذا. كمل الماء يا جني. فتحتني يا عم ناصح. ما هو هذا، ما كفك تغسل الشارع باقي لنا. العفو يا عم ناصح، انا شاكير ادي لك منشفه. ودي صابونه من عيوني. مشتش ولا حاجه، قلق الحنفي. حاكي لك مجنون، حرم هذا الماء اللي يذهب للشارع، بس انا الغلطان. يا رضية، يا رضية. أيوة حيا بك، نورت البيت. تسلمي يا روحي. روحوا الأولاد من المدرسة؟ أيوة، بس تأخرت قوي، وانت داري النبي عيجي يتغدى عندنا ويشتي غدا بدري. حيا به. وبعدها قد لقيته خارج وهو جالس يصيح فوق المارد مبخوت. رسل في الصباح يساعدنا، وجاء لا عندي. قلت لي يساعدني بتنظيف السيارة، وبدل ما ينظفها بقطعة اسفنج وصدل ماء بدون إسراف، فتح لي وهاتك يا لعب. لما كمل الماء حك عمي ناصح كاد الشارع ملان. لا تخافي، مش لهذا الدرجة. ما بنتكلمش على الشارع. كان ايش فيش؟ نسيت الحنفي مفتوح. ما بش فايدة. حمادي كمل الماء. ما قد لناش يومين من حنتين الوايت. خيرة الله، وجبت نتي وايت لنا ولعمي ناصح. ما اسرع كملوا الماء، عادوا ما لهمش الا يومين من لما عبوه. يا ماما أين الصابونة؟ في الرف. لا تلعب بالماء، عاد احنا ادينا الوايت اليوم. أنتوا دارين يا ماما، اليوم كلمتنا الأستاذة عن أهمية الماء في الحياة وعدم الإسراف في استخدامه، وحفظتنا آية من القرآن عن الإسراف. قال تعالى: ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. سمعت، اتحمم بقليل. تعبنا وايد الماء، ما بش فيها بركة وغالية. صدقك يا عم ناصح، بس مو نعمال. قالوا البير حق الحي كمله. قد بدؤوا بحفرة ثانية. من صدق اليوم مريت من عندهم، بس مدري عيلقوا فيها ماء أو لا. يا ساتر. المشكلة إن الآبار الارتوازية قد زادت بشكل عشوائي وجائر، سواء هنا أو في القرى أو المناطق الزراعية. كل واحد يحفر بير ويسقي الزرع والقات، ولا يعمل لبومبو ويبيع الماء بدون وعي وبطريقة فيها إهدار للمياه الجوفية. هذه هي أمننا المائي لنا وللأجيال القادمة. صدقك يا عم ناصح، المفروض نقدر نعمة الماء، وكما في الحديث الشريف: لا تسرف ولو كنت على نهر جاري. ضروري نتعلم ثقافة ترشيد الماء وعدم الإسراف في استخدامه في حياتنا اليومية، ونغرس هذا في أولادنا. ولا تنسى استخدام طرق الري الحديثة في الزراعة. كلام سليم، بالإضافة إلى الاهتمام بالسدود ومحاولة الاستفادة من مياه الأمطار. ولا تنسى الطامة الكبرى يا عم ناصح، القات وكميات الماء المهدر في زراعته. الحمد لله قبطلناه. كنت عبيت الخزن كله يا عم ناصح، اي جديد افعل؟ ارقد. شباك لبيك مبخوت بين يديك. وانا عسيره عنسير المجلس المحلي، معاهم اجتماع لمناقشة مشكلة الماء. شاجي معاكم. أنا عتصير اجلس انتبه للبيت وسير عبي مال الخزان الخارجي من حنفية المشروع، وطلع ماء بالصدر، ولا ساعة وانت شغلت دينامو. اتوكل. اليوم نتحدث عن مشكلة الماء الكبيرة. للأسف معظم آبار الماء في المدينة بدأت تجف،
بسبب الإسراف والاستخدام الجائر للماء. وهذه دعوة عامة نوجهها للجميع بالحفاظ على الماء وعدم الإسراف فيه، من أجلنا ومن أجل مستقبل أولادنا. حبة على الماء يا رضية، أنت والجهال. هذا التبه من المشروع للشرب والطبخ. اسلم يا روحي. والوايت ويحن أيجي؟ ما عيجيش، ما بش ديزل. والبير الجديد؟ ما لقوش فيها ماء، وقد بيحفروا واحد جديد. يو، وكيف حنسوي؟ نشتي نغسل، نشتي نصبن؟ التوابي. يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب. الماء أكبر نعمة اداها لنا ربنا، أمانة عليكم حافظوا عليها قوي. انتبه لا تضيف الماء. تسلية، متعة بلا حدود.